لك شو مبين مع بعلمي لاقيني بالبيت. لك ما دق لي جدي قال لي نزال ريش العربية لأنه نيقة، إذا ما بريش له إياها كل يوم بيموت. والله جديدة بعدها بس. شو هيدي فورس فاكن؟ Sorry؟ عفوا؟ ماركتها فورس فاكن؟ شو اسمها؟ أول شيء اسمها فولكس فاجن. ايه مش هي؟ فولكس فاكن. بعدين هاي بوجو. إيه طيب ماشي الحال هلا، شو هالقد يعني؟ ماشي. ايه ليك؟ إيه. تابعت امبارح شو صار ب United Space؟ ايه ايه United وين؟ United Space. والله منك بالكوكب كله انت اليوم. United Space؟ بامريكا. United States اللي هي ايه شو؟ يا لطيف، من بعدهم ما حدا يعمل erection عادي. يا من بعد الامريكان ما حدا يعمل erection. شو ال erection؟ كل واحد هيك. شو ال erection؟ انتخابات، شو اسمها؟ Election بالال. ليش هديك شو معناتها؟ والله؟ ايه يا لطيف. مزبوط. كبيرة. ايه مزبوط، ما بتنقال مزبوط. عدول انا انت اللي تبعتهم؟ انا اللي تبعتهم. انت مع مين كنت؟ مع ال Republican ولا مع الديمقراطيان؟ ديمقراطيان؟ الحقيقة بدي، لمين هيك كنت ميال؟ للديمقراطيان؟ ديمقراطيان ولا هذيك الثانية؟ شو فرقانة معي انا جايني منه. وحياة عادل وعباس ما لك يمين تحلفني؟ ليه؟ انا عارف انه كرامب بده يربح. كرامب؟ محسومة. ترامب عباس؟ ترامب مزبوط. ايه لانه بس على شو حسمها انت على اي اساس؟ لانه هي ما لها حظ هيدي كلينتون. ما لها حظ. مين كلينتون؟ شو مين كلينتون؟ منك عايش بهالبلد، المنافسة مين هي اللي عم تنافسها؟ كلينتون. ايه هي مرته لنبيل كلينتون. نبيل؟ ايه ما عامل لها عمايل هو. مين نبيل؟ ما هي كيف نقطة اسهمها؟ لحظة لحظة لحظة، أول شيء ما اسمه نبيل، اسمه ويليام بيل يعني. بعدين بيل بيل كلينتون بال L مش بال R. عيب عادي، شو هالحكي؟ شو عيب؟ ما فيك انت بتحور وبتدور وبترجع على هالكلام هيدا؟ اي كلام؟ هيدي اللي عم تقولها شو بال R؟ بال R. لك عيب بقى ما بتنقال. بعمل لك مش بال R، بال L. بحرف، مش بحرف حرف ال اللي هي الله ماشي الحال، الله مرق لي اياها. مهم بعدين تعال شو ليش اسهمها يعني؟ شو خص اسهمها المرة؟ لك اسهمها من يوم ما عمل فيها القصة هيدي جوزها نبيل؟ لك ايه هيدا شو اسمه؟ نبيل، ما هلا صلحت لي اياها قلت لي بيل. ايه بيل. ايه المهم شو عمل فيها؟ شو عمل فيها؟ قصته من ورا هيدي علاقته بمنى توينسكي، شو اسمها؟ منى توينسكي؟ ايه منى توينسكي، ما كل العالم عارفتها. اسمها مونيكا لوينسكي. عم بدي سنة لاقولها هي عادي. ايه شو؟ ما بتزبط معي. هاي القصة؟ هاي العلاقة، ما هيدي عادي. انت الامريكان ما بتعرفهم، الا شغله مثل هي لها علاقة هيدي بالشخصية بتقشط على طول. طب هلا انه شو جايني من الخبرية كلها عباس انا؟ هلا المهم المهم شو في؟ لانش ما لانش، مش انا وياك اليوم؟ ما البحر عالي ما بينظهر. بحر عالي؟ لانش غدا، ما قلت لي بتيجي لانش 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 اللي هو لا ما في غدا اليوم. ما في غدا؟ شو اخذ وجه؟ والله maximum قهوة، maximum قهوة. طيب okay، مع شوية baby food عندك؟ ما تقلي ما عندك baby food. شوية baby food؟ شو ال baby food؟ Baby food لا baby food هذا البسكوت البني بيجي ملون بني على اشقر. Petit four. شو ها؟ Petit four. ايه okay. وبعدين هيك حمر ايديك من فوق. ما خبرتك؟ شو ما خبرتني مع شيء؟ قصتك برغشة هلا عن جديد؟ يا لطيف، كل برغش عباس عم بتبكيني، عامل تحصينات بالبيت كله معباه. ما في. شو هيدا؟ ما هول ال mosquitoes عادل بيلطشوا وبيهربوا. Mosquitoes. Mosquitoes مثل كانهم جايين على الموستيك، مياو وبيضلوا رايحين. بس شو كل عقص عباس؟ حبيبي شيء جديد هذا عندي. انا بقول لك الحل عندي. من شو؟ قبع البوركوا اللي عندك وخذ نتيجة. هذا بيجيب ريحه، بيجيب كمخه. اي بوركوا؟ البوركوا الخشب اللي مركبة بالارض. باركيه؟ الباركيه. بوركوا؟ ايه، حط محله بلاطون. واي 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 واي. بلاطون بيحجب كل هاي الروايح، ما بيعود بيعمل شيء. بلاطون؟ ايه الحجار، حجار شو اسمه؟ بلاطون؟ لا بلاطون، ما هو هذا بيجي مبلط بلاطة منه فيه حجر بلاطون بحطوا له هيك. بس مش رح احط بلاطون، بدي احط باركيه. لا خي حطها انت مثل ما عم بقول لك، وخذ عندي انا بعرف لك اثنين ولا احلى من هيك. مين؟ بيشتغلوا فيهم. مين؟ بتنقي انت ما بتعرفوا لا شو اسمه لريشار؟ ريشار شو بيه؟ ريشار قبضاي. ايه ايه بس ما بتروح لعند هذا ال professional. اييه لجيسكار شو اسمه؟ Professional. Professional professional فاشل، ما له علاقة لا بالبطون ولا بالخشب ولا بالطريات. بروح عند ريشار. بتروح لعند ريشار الاصلي. ايه بيركب لك اياهم هو. مثل ما عم بقول لك. بعدين تعال اقول لك شو في؟ بدي خبرك شغله، توعدني وعد شرف وحياة عادل وعباس، وحياة عادل وعباس انه بتضل top secret بيني وبينك. واقف واقف عني. شو شبك؟ بدي خبرك صار top secret يعني top secret يا شو قلت اني ليه؟ مطول هون؟ عم طول؟ بلشت تنقهر مني، انت بتنقهر مني عادي؟ على شو بدنا نعملها؟ كل عمرك تنقهر مني، بس شوفني طالع طلعت بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي. شو المقاديف؟ شفتك فوق وشفتك تحت العباس. والله؟ لانه انا بلبل بالانجليزي وانت ما بتحكي انجليزي. شفتني فوق شفتني تحت. يا دوري. انا دوري؟ ايه. طيب ليك عادل، انت عم تعمل هيك، عمول هيك. I saw you جاكسس. عيب عليك. بقول لك.